لو انت مدرس او دكتور او صانع محتوى او حتى شغال في مجال الدعاية والاعلان وحابب تقدم محتواك بطريقة شيقة وجذابة، يبقى انت اكيد محتاج تتعلم مهارة الوايت بورد انيميشن. بص يا سيدي، مهارة الوايت بورد انيميشن من اكتر المهارات اللي عليها طلب الفترة دي، وخاصة في مواقع العمل الحر زي ابورك ومستقل وخمسات، ويكون ليها مقابل محترم بالدولار، اللي على فكرة مش قليل. لو وصلت معايا لحد هنا يبقى انت فعلا عاوز تتعلم وعاوز تبدأ تحقق نجاح وربح وبالدولار كمان. يبقى انت محتاج ايه؟ محتاج 3 حاجات: محتاج لاب، محتاج البرنامج، محتاج تتعلم على البرنامج. اول حاجة اللاب او الكمبيوتر، وده بيكون بأي امكانيات، وده الحاجة الوحيدة اللي بتكون عليك والباقي علينا. ليه؟ لان في كورس الوايت بورد انيميشن بنوفر لك شرح البرنامج من الصفر للاحترافية بشكل هيخليك تخلص الكورس في 6 ساعات، اللي على فكرة مش قليل. ده غير التطبيق العملي على كل جزئية في الكورس. تاني حاجة هنوفر لك البرنامج بشكل مجاني خالص. أيوة انت سمعت صح، مجاني، ومش هتدفع الاشتراك السنوي اللي هو $108. تالت حاجة الشرح بتاع البرنامج، واللي هيقدمه لك دكتور متخصص في فيديوهات السبورة البيضاء، اللي مش هيسيبك لوحدك وهيعيشك في جو المحاضرة كأنك بتاخد الكورس في قاعة المحاضرات. ده مش كده وبس، ده هيتابع معاك وهيقدم لك الدعم اللي انت محتاجه على مدار اليوم، واللي هيوصلك لعمل فيديو احترافي. واحنا كمان بنوفر لك مع الكورس بشكل مجاني برنامج مونتاج بالشرح بتاعه، وكمان هتتعلم معانا في الكورس ازاي تكتب سكريبت احترافي ومميز لفيديوهات. كل ده تلاقيه عندنا بخصم 50% لفترة محدودة. يلا مستني ايه؟ بعت لنا على صفحة الكورس او الماسنجر او على الواتساب والحق العرض.